قضيناها بجمعة يا بتوحدوا يا بترحلوا. مسمى الجمعة يا بتتوحدوا يا بترحلوا، هي جمعة يا بتتوحدوا لجميع الفصائل يا بترحلوا. بدنا وحدة صف، بدنا توحيد عمي، بدنا توحيد، بدنا كلهم يكونوا وحدة وحدة. ايد واحدة، ايد واحدة، ايد واحدة، ايد واحدة، ايد واحدة، ايد واحدة، ايد واحدة. بدنا وحدة عمي، يتوحدوا كلهم يكونوا يد واحدة.